السلام عليكم حبيبات قلبي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم في احسن حال ان شاء الله. قبل ما نبدا la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم حبيباتي، نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. ما تحلاش الكلام الا بالصلاة عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات كما راكم تشوفوا في la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، جبت لكم وصفه تاع كاطو خفيف البنات للقهوة تاع العشية ولا لاتاي. البنات يوجد ليه واقفة في ساعة توجديه وتفرحي به وليداتك البنات، غير بحبه تاع بيض. وإلا قلبتيه وذقتيه تقولي والله غير فيه الدهن، هو ما فيه لا دهن لا والو. من الطراوه تاعو تقولي فيه الدهن، هو البنات ما فيه لا دهن لا والو. فيه حبيبه تاع بيض، كاس سكر، كاس زيت، ربع كاس سكر عفوا، وربع كاس زيت، ونص كاس حليب البنات. هذه وانت حضرتي وصفه تاع كاطو خفيفة وظريفه للقهوة تاع العشية البنات. خليكم على المقادير ونشوفوا البنات في رحبه. هنايا عندنا حبيبه تاع بيض درجه المطبخ، حطوها في ال bassine اللي غادي ديري فيها، وتزيدي عليهم البنات كاس سكر، ربع كاس سكر عفوا، اللي ضربني على الكاس. المهم ناقص اصبع البنات فقط، ناقص اصبع. واللي تبغي الحلاوة البنات تجيها هذا الكاطو مارش حلو بزاف البنات، اللي تبغيه حلو تزيد تعمر الكاس. هنا عندنا ربع كاس زيت. الكاس البنات انا درت هذا تاع هذا اللي راكم تشوفوا فيه نتوما، الا عندكم واحد كبير عليه ولا لازم تعبروا به الزيت والسكر في رحبه البنات. ونص كاس حليب، وتضربي بال fouet مليح مليح البنات، ضربيه مليح مليح حتى تدخل الزيت في البيض البنات وفي المكونات كامل، باش الزيت هكا من تجي طيبي الزيت ما تخرجلكش من الحلوة تاعك البنات. ضربيه مليح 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 حتى يتجنسوا كامل العناصر تاعك. هذه هي البنات، خطره خطره هكا وديروا حبيبات كاطو ونفرحوا بها وليداتنا، ونشربوا حنا فاني بها قهوة تاعنا. من الا جا عندك ضيف هكا البنات، انا بالامانة البنات هذا الكاطو والله درتو، قلت انايا تجي عندي، كانت جاية عندي عفوا صح حبيبتي ام صاحبه قناة ام اولادي المستغانميه، مين ما جاتش قلت انا نديرها هذه خفيفة كيما هكا، الا جات كيما يقول لك عندي نحط مع القهوة، الا ما جاتش معليش نحطها لوليداتي. الساعة كانت كيما قلت لكم ما جاتش البنات، طلقتني mais كانت مريضه، قالت لي والله غير مرضت، ربي يشافيها ويعافيها. هذا مكان. هنايا درت في la vanille نص مغرف صغيرة هذه البنات، غير هكا نكهت بها نسمت بها وضربتها مع المكونات هذوك. ضرب هنا مليح مليح المكونات تاعك البنات، ومن بعدها زيدي الفرينة تاعك البنات تكون مغربلتها، ديري شوية فرينه وزيدي معها 3 مغارف كاكاو، 3 مغارف كاكاو. هنا البنات هذوك كنت غربلتهم ووجدتهم هكا، ما بغيتش انا غير هكا راني مزربعه الفرينة البنات، من باب كون جبت الصفايه قعدت ناخذ كون كلش تعمر لي، معليش. المهم البنات عندي يلا 3 مغارف كاكاو. هنايا حلو، كديري حلو البنات من داك الحلو، وضفت نص كيس خمارة كيميائية البنات، نص كيس كيما راكم تشوفوا هنايا. دير كيما راني نديرها كيما كتجيكم يعني اعبر، تجي شابه ما شاء الله البنات. تبعي المقادير وخلاص. هذه ونعاود نضرب ونخلطوها كامل مليح مليح البنات حتى تدخل هذوك المكونات كامل في العناصر الاولى اللي درناهم في البيض والزيت والسكر والحليب، هكا تولي كيما شوفوا البنات. ها راني قلت لكم شفتوا راني كاع فلت الكاكا. معليش بعد هنايا من بعدها تقلعي ال fouet تاعك وديري بيديك، ما كاش كيما التروان يا البنات باليد. قلعيتو عليا هذا ال fouet هكا على جهة، وهاتي يدك الفحله القاده وخلطيه مليح مليح مليح، ولمي عجينتك وخليها شوية طرية ما تيبسيهاش. راكم عارفين هذا كاطو غير بالزيت البنات ما فيش الدهن، بصح صدقوني يا البنات والله غير تقولي درت فيها الدهن. هذه هي لميت العجينة تاعي وطميتها كامل كما راكم تشوفوا بالفرينه، وشوفوا السمك تاعها والقوام تاعها البنات، تجي هكا طرية ما نخليهاش ناشفة بزاف ما تيبسيهاش. وتجيب البلاطو تاعك اللي يدخل لل four، انا جبت هذا تاع ال four تاعي، درت فيه الحبيبة تاعي تاع الحلوى، ادهنتو بشوية تاع الزيت البنات، ودروك نديرهم على شكل كرات صغار، كرات صغار البنات، وهكا كيما نقولوا حنايا كيما هكا طرية البنات، تجوزيها في جوز الهند في ال noix de coco البنات، وتحطيها في البلاطو تاعك وديريها طيب على درجه 200 درجه، وتخليها. طيب لك البنات وتجي ما شاء الله. هنايا الحلوة تاعنا تاع كاكاو صافي، راكم كامل نعرفوا باللي الكاكاو ما يديش طياب بزاف، عن ساعه تنشف الحلوة تاعنا. هذه هي كيما راكم تشوفوا la vidéo تاعنا. شوفوا الحبيبة ما تكونش كبيرة بزاف وما تكونش صغنونه فاني بزاف البنات، يعني تقدري توزنيها، معليش ديريهم كيف كيف. انا مانيش عارفه راهم يبانوا كاع كيف كيف ولا وحده صغيرة وحده كبيره، والله ماني عارف. المهم البنات، هذه هي، كملت الكمية تاعي كامل ودخلتها لل four كما قلت لكم، طابت وتقهويت بها انا ووليداتي. قرات صاحبتي ما جاتش، معليش سهام، كما نقولوا حنايا مخلوفت لك حبيبتي، معليش. هنايا طيبتها قلت لكم، تقهويت انا ووليداتي، وكي جات دايرة ديك الحلوة يا البنات، صدقوني لازم تجربوها باش تعرفوا البنه تاعها. خليكم على فيديو البنات، وما تنساش ال j'aime و commentaire la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، وخلوا لي تعليق الشباب كيما حباباتي وزين باش القناة تاعي تكبر بكم البنات، وان شاء الله العائلة تاعنا تكبر. ما تنساوش بارطاجوا la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم مع حباباتكم، وخلوا لي كيما قلت لكم البنات، ما تنساوش تخلوا لي تعليق و j'aime باش البنات كامل يشوفوا la vidéo. وياك بحرت لهم هكا كاش عفسه، هكا كاش بحرت لهم كاش كاطو يديروه العشية، يلقاو هاد la vidéo قدامهم ويديروه ويفرحوا به وليداتهم ويتقهواو به. شوفوا البنات الطرابه كي جا داير، كيما قلت لكم والله تقولي درتي فيه الدهان. هذه هي البنات، خليكم على فيديو، تهلاو في روحكم، والى ملتقى ان شاء الله في فيديو جاي، وتهلاو في روحكم، bye. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله؟ يا رب خذه إلي الآن، إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل.